السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جيش. أمس رفعنا مقطع في نفس الموعد ده الصباح، بشرنا الناس بتحرير دونك الحجاب، وبشرنا الناس بأنه الجيش ماشي على جبرة الشيخ. ما عدينا زي ساعة ولا ساعة ونص، رفعوا لنا طوالي شنو التمام من جبرة الشيخ. يا جيش يا جيش يا جيش، يا اخي الكلام ده يا اخي بالراحة علينا يا اخي، شوية شوية، كل يوم نحن ادونا موقع جديد، الشيء ده نحن ما بيصدمنا. فمبروك لاهلنا في جبرة الشيخ، نبارك الانتصارات للقوات المسلحة، لكل القوات المساندة معاها. وزي ما بشرنا الناس امس بجبرة الشيخ وتحررت بفضل الله سبحانه وتعالى، الان ان شاء الله نبشر الناس ببارة، وبارة دي خاتينها كده في طوق غاتي الجنجويد في بارة اللي تتبخروا فوق، لكن اي جنجويد في بارة اتمنى انه المقطع ده تشيروه يصل لاوسع نطاق. الجنجويد اللي في بارة اتمنى انه المقطع ده يصلكم، والله يحسن لكم تسلموا. هسه الان عندنا 108 جنجويد الحمد لله سلموا للقوات المسلحة وجلوا حضن القوات المسلحة. حبابكم الف، البضع السلاح بخطه حباب الف. لكن والله يا جنجويتي القاعد انت في بارة غايته مش كان عملت اتفاق، هم طبعا حاولوا يعملوا اتفاق على جبرة الشيخ. الله اكبر، نسور الجو قاعدة شغالة، تكتيك حربي. نحن عندنا تكتيك حربي، نحن ما ميليشيا، نحن قوات مسلحة وليست ميليشيا، نحن قوات مسلحة. الله اكبر الله اكبر. وان شاء الله شفتوا الناس اللي قاعدين في بارة ديل غايته انا ما اعرف، لكن اقول لكم يا ناس بارة حفر قبور الجنجويد اللي قاعدين في بارة، حفر قبوركم من نسي من الان، حفر قبرك ولا سلم القوات المسلحة ولا تبخر. ديل ثلاثة خيارات بس، اما تحفر قبرك ولا تسلم القوات المسلحة ولا تتبخر فوق. الله اكبر الله اكبر. وباذن الله تعالى اذا تحررت بارة تاني ما عندنا حاجة، كردفان باذن الله حتكون خالية، وبعد طوال ان شاء الله الكسح هناك لدارفور، دارفور الصمود، دارفور الصمود. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. نصر من الله وفتح قريب، نسال الله ان ينصر قواتنا المسلحة في كل مكان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.